انا جا عندي القايد وجاو عندي خمسة المقدمين والشيخ ديال القبيلة على اساس باش نحيد الكيطون، ولكن انا ما عنديش فين نمشي، ما عنديش امكانيات باش نمشي نكري، وما مستافدش لا من 2500 درهم ولا من الدعم ديال اعاده الاعمار والبناء. وفين غادي نمشي انا؟ قلت لي للقايد، قلت له سيدي، قال لي دخل المحل، قلت له سير دخل ليه انت نيت، قلت له سير دخل ليه الا كان تقدر انت تحمل هذاك المحل باش تدخل ليه، سير دخل ليه وسكن فيه، انا عطيته لك. كاين تبعات لهذا اللقاء هذا اللي يدير دابا انا، وهذا الكلام اللي كنقول. يعني انا قالوا لي بصريح العبارة، قالوا لي راه التدخلات ديالك هما اللي ما خلاوكش تستافد ملي كتهضر. واش انا مضرور وما نهضرش؟ انا ولادي في الزنقة وما نهضرش، عامل هادي وانا في الزنقة، مكربس في الشتاء، مكربس في الشمس، مكربس والصحة ما كايناش. حاشاكم المرافق العمومية اللي ضرورة في الحياة ما كايناش. انا دابا انايا مريض، انا الظهر ديالي من التحت كله كيوجعني، 5 ايام وانا ناعس مؤخرا، اما كنت كاع غادي نجي لهذا اللقاء. غير البارح الحمد لله بعد لقيت راسي شوية الراحة وتحملت المشقة ديال السفر وجيت باش نتكلم على هذا الحق. علاش؟ السؤال اللي باغي نطرح هنا، علاش هاد الناس المسؤولين على هذا الملف، علاش ما يمكن امر به صاحب الجلاله يأديوا اللي عليهم، يقوموا على الواجب ديالهم؟ حنا ما قلناش منهم شي حاجة مستحيلة. صاحب الجلاله عطانا هذه الاستفادة يوصلوها لينا، امانه هذيك عندهم، وما نسمحوش لهم حتى قدام الله سبحانه وتعالى.